ايوه. بألف هنا اختي، مش انت عايزه ورثك وانا راجل حقاني، لازم اديكي ورثك بضمير. الكرسي اللي انت كسرته ده مخصوم من المرتب بتاعك يا قليل الادب. يا عم المدير بيقول لي ان انا قليل ادب، دي حاجه حلوه ولا وحشه؟ هو ده يختلف فالح فيه، مش اخرتها ايه؟ احلى واطعم واشيك خربوش شاي. اشربها يا اختي، اشربها عشان ده لسه الموضوع كبير. هطلع دلوقتي ورقه وقلم وهصفي لك حساباتك وهتاخدي ورثك وشهود وسط. ما نشوف يا مصطفى. اشربها باشا البلديه عايزينك بقى